تاقت لك الأرواح يا رمضان. شهر رمضان غنيمة لمن وفقه الله لإدراكه، ومما يتأكد من الأعمال في رمضان أكثر من غيره: أولا الاحتساب في الصيام، من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، رواه البخاري ومسلم. ومما يتأكد في رمضان كثرة القيام، قال صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، رواه البخاري ومسلم. ومن قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة كاملة، رواه أهل السنن. ومما يتأكد في رمضان كثرة الصدقة، قال صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة في رمضان، رواه الترمذي. وكان صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة، وكان أجود ما يكون في رمضان. ومما يتأكد في رمضان إطعام الطعام للفقراء والمساكين، ومن ذلك تفطير الصائمين، ومن فطر صائما كان له مثل أجره، غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيء، رواه الإمام أحمد والنسائي. أيضا مما يتأكد في رمضان كثرة قراءة القرآن، وكان جبريل يدارس النبي صلى الله عليه وسلم القرآن في كل ليلة من رمضان. ومما يتأكد في رمضان العمرة، وعمرة في رمضان تعدل حجة، رواه الإمام أحمد وابن ماجه. ومما يتأكد في رمضان كثرة التوبة والاستغفار والذكر، تاقت لك الأرواح يا رمضان، وهفت لشدو طيورك الآذان، وهمت سحائبك الندية رحمة، فاعشوشبت من فيضها الأزمان. وهمت سحائبك الندية رحمة.